البركاني شوف تبارك الله، خدمت به وخدمت به، ما عمرنا يحشمني مع ال client. تبارك الله ما كاينش اللي صيفطتو ليها وما شكراتوش. ودابا نخلي لكم ميساجات في الفيديو. عندي اليوم فيه غير ال rose indien بال bleu roi كما كتشوفوا معايا، نفس اللون نفس ال design. شوف تبارك الله كيفاش كيجي التليجه باش مخدوم، ها هو تبارك الله، وها هو كيفاش مطوي. شوف ليا عندي فيه اليوم هاد ال rose indien بال bleu roi، عندي به هاد ال bleu roi كما كتشوفوا طاغي عليه ال bleu roi والخضر ها هو، وكذلك عندي في ال rose indien. الشغل ال rose indien شوف تبارك الله كي داير، اللهم بارك. شال اماراتي المستوى ب les strass كما كتشوفوا معايا، راه عنده الارضية في الكحل، شوف ارضية في الكحل وراه طويل وعريض. بالنسبة للناس اللي بغاتو دوز عندي المحل مدينة الرباط السويقه، راه مكتوبة جوهره الشمال. الناس اللي بغات تكتبها في جوجل جوهره الشمال حجاب غادي يطلع لك la localisation نجيبك عندي حتى المحل. والناس اللي ما عرفتش الجوجل اللي ما كيعرفش دخلوا الانستغرام جوهره الشمال، راه غتلقاو العنوان مكتوبة لتحت. جو مرحبا بكم، غتلقاوهم disponibles عندي في المحل.